السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم لاباس وهانيين وناشطين. مرحبا بكم في هذا الفيديو معايا. درت لكم فيديو من دريم فيلاج. المهم انا غبرت عليكم بصراحة هنا في يوتيوب، ولكن كنحاول نرجع ان شاء الله بشوية بشوية. يوتيوب راكم عارفين الناس ديال يوتيوب، اغلبية صراحة ديالهم متبعيني في انستغرام، ولكن كاينين شي ناس اللي ما عارفينيش واش عندي انستغرام ولا كاين ناس جداد ولا هذا. راه كاين الانستغرام ديالي، غنخليه لكم هنايا باش تدخلوا، حيت الانستغرام بعدا quand même ما كنغبرش فيه بزاف. اما يوتيوب راه ملي ولدت لدابا راه كنغبر 5 شهور، 6 شهور، عام. المهم ظروف العمل، ظروف الحياة، زعما كاين بزاف ديال الحوايج. شوفوا انا راه غنمونطي لكم هذا الفيديو، ولكن قبلوا عليه كيما جا. عارفه التصوير ما مصوراش في ال format ديال يوتيوب، حيت هادو غير فيديوهات مقتطفات انا واخداهم بالتليفون. عمراني حبيبي خلي ماما تهضر. ها المهم غتسمعوا عمران مرة مرة، ماشي مشكل، سوا غادي يشارك معنا بالصوت ديالو في هذا الفيديو هذا. ياك حبيبي مريض مسكين ضربوا البرد. المهم قلت لكم غبرت عليكم بزاف، اكثر من زعما ديك المدة اللي كنقول زعما راه غادي صافي غادي نرجع غنرجع، ولكن راكم عارفين والله على يوتيوب ما ساهلش، خصو الانضباط وخصو الخدمة وخصو la discipline، فهمتوا؟ خصو la discipline باش تبقاي ديما تحطي، واخا ساليتي ما ساليتيش، عندك خدمة ما عندكش خدمة، فهمتوا؟ شوفوا دابا هاد لقيت راسي هاد الفيديوهات مصوراهم لكم في ايكيا، مصوراهم عرض، يعني كنت ناوية انني ن partager معكم هاد الشيء، ولكن صافي داز الوقت. المهم ماشي مشكل، l'essentiel هو انا معكم دائما، سواء في يوتيوب سواء في انستغرام سواء في تيك توك. المهم راه حنا كنفهمتوا مرة هكا ومرة هكا. ايوا المهم طراو بزاف ديال الحوايج الصراحة، كاين حوايج زوينين وكاين حوايج خايبين. هاد 3 شهور الاخرى صراحة طراو ليا فيها بزاف الحوايج خايبين au niveau د الخدمة، لدرجة انني صافي تحبطت بزاف، وكنت كنفكر انني غادي نوقف المشروع، لان psychiquement ما كنتش كنحس براسي مزيانه. المهم شي مشاكل ما غاديش ندخل بصراحة في التفاصيل ديالهم، مشاكل ديال الخدمة، ديال الكرا، ديال بزاف ديال التخربيق. كتلاقاو مع شي ناس ما تمنوش تلاقاو معاهم حتى في الاحلام، وحق الله ناس خايبة، ناس شوية بنادم فيه شوية الشر. المهم ماشي مشكل، تستمر الحياة. المهم هنا كنمشي كندير شوية la marche باش كنت motivée هكا شوية وصافي. حبيبي احبيبي. المهم داك المحل اللي كنا فيه ما بقيناش فيه في رياض الغلفه، ودابا الحمد لله خدينا محل اخر جديد، زعما كريناه. هنا كنبقى ن partager معكم اليوميات ديال الخدمة وافتتاحات و les événements داكشي اللي كنديرو. المهم قلت لكم خدينا محل جديد ان شاء الله غادي نصلحوه ان شاء الله. فاق توتي، واخا عندنا واحد طوير سميتو توتي ديال عمران، صدرت كليسه شوفوا واش فاق. صعيب جا قال لي فاق. المهم قلت لكم كن partager معكم شوية من الخدمة داكشي اللي كنديرو. l'essentiel هو دابا هو هدى ديال دابا ان شاء الله اللي صافي تخطات شوية داكشي. عرفتي vraiment راه داز عليا البنات، راه داز عليا واحد الفقصه وواحد الاكتئاب وواحد العصاب والبكا والجري وش نقول لكم بزاف. داكشي خايب بزاف، ما فيه ما يتعاود. الحمد لله على كل حال. شوفوا راه الحياة هي هذه، راه انسان ما عمرو غادي يكون فرحان دائما، ما عمرو غيكون كاعي دائما، راه ضروري الحياة des hauts et des bas. مرة كنكونوا طالعين وفرحانين وناشطين وكلشي الامور بخير. ولدي ما ديوش على ولدي، ديروا راسكم ما كتسمعوش. ومرة مرة كنكونوا ماشي هما هادوك، كتكون الامور ماشي هي هذيك. voilà هادشي اللي كاين. وهانتوما بين الاسباب كيخليوني نغبر عليكم هو السي عموره، راه ما كيخليني ندير حتى شي حاجة، راه معايا لاصق فيا فين ما مشيت. مشي للصالون يتبعني، مشي لهنا يتبعني، فين ما مشيت يتبعني، ماشي مشكل. و by the way راني بدلت حتى الدار اللي كنت كاريه، حتى هي ما بقيتش فيها، تحولت لدار اخرى، حي اخر زوين، بلاصة مرتاحة فيها. لحقاش بالنسبة للناس اللي ما عارفينش، غير entre parenthèses، زعما هادشي زعما انا ما كن partager ش بزاف. حنا دافعين في واحد l'appartement، mais مازال ال projet مازال ما سلموش لينا. المهم طراو كما قلت لكم بزاف د الحوايج خايبين، وطراو حتى حوايجات هكا لي زوينين. دوزنا طريف صداق ديال ولد خالتي، après داز واحد شوية الوقت ثاني درنا العرس، يعني دوزنا العرس ديالو، داز داكشي زوين، فرحنا، نشطنا مع العائله، فوجنا، فهمتوا، كتفرغي ديك الطاقة السلبيه. راكم عارفين باش كيكون شي حاجة اللي هكا ديال شي حد les proches، وكتكوني بعض المرات واقفة على les petits détails وداكشي، وكتعطي حتى الراي ديالك وكذا، راه كتفرحي. هنايا كن partager معكم الخدامي اللي كنديروه، كنصور داكشي غير على حساب les reels ديال انستغرام، كنبقى ن partager هكا في انستغرام الخدمة ديالي. راكم عارفين حنا la plupart تنخدموا ب les réseaux sociaux، يعني الا ما جيناش نخدموا ب les réseaux sociaux راه ما غاديش يعرفونا الناس، ما يعرفوناش ال clients، surtout المحل. واخا تكري محل في بلاصة زوينه، هادشي ديالنا حنا ماشي بحال مثلا شي activité ديال الحوايج ولا ديال الماعن ولا ديال المهم بيعوا الشرا ديال شي حاجة اللي غادي يدوزو عندك الناس passagers يتقداو من عندك، راه قليله في ال domaine ديال l'événementiel ديالنا. ايوا المهم واخا هكداك راه واخا كنطيحو، خلى المينو ما نطيحوش، واخا كنطيح كنعاود نجمع الوقفه، وكنعاود ن redémarrer، وكنعاود ان شاء الله فهمتوا نعاود نعطي نفس جديد للخدمه. هاد الخدمة ديالنا سبحان الله سميتو ما كتبغيش الملل. حنا ملي كاين مثلا ال matériel ديالنا كيطلع لينا في الراس، راه حنايا كيعجبناش الحال، راه حنايا تنبغيو جديد، حنا كنبغيو نعطيو النفس جديد للخدمة ديالنا، حنا كنبغيو نجددو ونبتكرو ونبدعو فيه باش كنزيدو لقدام. بالنسبة للمحل الجديد ان شاء الله غادي ن partager معكم l'adresse فين كاين. غادي ما عرفتش صراحة واش غندير افتتاح ولا لا، ما كنظنش، حيت دابا انا افتتاح درتو مرة واحدة فاش كنت درت واحد المحل الثاني اللي كنت تحولت ليه، mais دابا à chaque fois نبقى نتحول ندير محل، ندير انا هكا افتتاح، والله ما عرفت، نقدر لا شقات ليا ندير شي حاجه، ما شقاتش ليا ما ندير والو. صافي راكم الناس راه غنعت ليهم. عذبتي هذاك الفرخه ولدي، والله الا عذبتيه، شو مالك؟ شو دابا انا كنت contre هادشي د الفراخ، ما عنديش انا مع فرخ نجيبو للدار ونبقى مقابلاه وساده عليه وداكشي، ومني دابا هو عجبو جبناه ليه، ها هو ما خلاش مسكين tranquille. ايوا هذا ما كان، ان شاء الله ترقبوا هذاك الشيء اللي جاي، ان شاء الله غتكون شي حاجة زوينه. شوفوا دخلت لكم داك الشيء واعر وزوين ومتنوع، وشي حاجة ما عمرني دخلتها، وشي حاجة كاين شي لوينات وشي شكيلات. شوفوا داكشي ما غاديش نهضر عليه ان شاء الله دابا، ولكن تتشوفوا. شوفوا partagé ت معكم شوية من الرحيل ديالي ديال الدار اللي كنت فيها والروينه. عرفتي الروينه ديال الرحيل ما نعاودش لكم، تخيلوا الرحيل ديال المحل والرحيل ديال الدار، عرفتي راه تجمعوا عليا دقه وحده، راه ما يمكنش، راه واحد stress كنت كنعيش فيه، راه لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم هنايا فاش تحولنا للدار الجديدة الحمد لله الحمد لله. شوفوا حتى تبدا المنازل راحة، كيقولوها حتى الناس الاولين، كيقول لك ملي كتبدلي العتبة كتحسي بالراحة. ايوا هذا ما كان اختي. شو ما ديوش على ال outfit ات ديال تماره هنايا من هذه الحمام. ايوا صافي المهم هذا ما كان، بغيت غير نطلع لكم في هذا la vidéo هكا، نتحشت معكم شوية، نهضر معكم شوية، ونقول لكم شنو فيك تغابره وداكشي. وصافي، وان شاء الله ترقبوا الجديد، داكشي واعر بزاف صراحة. هاد الرحلة ها هو هنا كنقول لكم، كنوريكم الرحيل ديال المحل، صراحة ما كانتش سهلة عليا، ما نكذبش عليكم، surtout رحلت بواحد الطريقة اللي ما بصداع وبتبرزيط و stress وداكشي، انا ما تيعجبنيش بحال هكا. انا ما بعيدة، ديما كنقول لكم انا بعيدة على المشاكل وما تنحملش المشاكل وما تنحملش الصداع والتبرزيط، يعني كنبغي نبقى على راحتي، وكنبغي نبقى tranquille مع كلشي، ما تنبغي حتى واحد يبرزطني في حياتي. كاع الحاجة اللي كتجبد ليا الصداع كنعطيها اتساع، يعني غادا م concentrée على داري وعلى خدمتي وعلى كلشي. هاد اللحظة بالضبط كانت vraiment صعيبة باش كنحيد ال panneau وداكشي، ولكن شوفوا راه الحياة ما كتوقف عند حتى شي واحد، حتى شي شخص، وما كتوقف عند حتى شي بلاصة. ما عمرنا نبقاو نتعلقوا بالحاجة ونقولوا ناري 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 الا تحولت من هاد الدار وحياتي غتبدل، ناري الا تحولت من هاد المحل الرزق ديالي غادي يوقف، ناري. ما عمرنا، بالعكس ربي راه كيدير غير اللي فيه الخير، وربي كيكافينا دائما بمحسن. يكفي ان الانسان يخلي دائما اليقين ديالو بسيدي ربي، ويخلي الثقة بالله كبيرة والامل في الله كبير، حيت الامل كاين غير في الله سبحانه وتعالى. راه خصنا نخدمو، خصنا نسعاو، خصنا نديرو بزاف ديال الاسباب، ولكن ربي راه هو اللي كيجازيك، هو اللي كيعطيك واحد الحاجة زوينة. المهم نتمنى تقبلوا على هذا الفيديو، كان خفيف ظريف فيه مقتطفات ديال هذه المدة كاملة اللي كنت فيها غابره عليكم، ونترقبوا الجديد ان شاء الله عما قريب، مابقاش بزاف، بقاو لنا غير شي اصلاحات قليله ان شاء الله، ونبارطاجي معكم الزاز والجديد. ومرحبا والف مرحبا، وما تنساونيش دائما من دعمكم ولايكاتكم وبارطاجاتكم، وشكرا لكم.